عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، قبل كل شيء تنقول لكم الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديالي وعجبكم المحتوى ديالها ما تبخلوش عليا باللايك وبالاشتراك، وكذلك تنشكر جميع الناس اللي تدعمني. ونمشيو مباشره الى الموضوع ديالنا اللي هو لا tarjeta familia del Ayuntamiento de Madrid ayuda a los que no compran el ingreso mínimo vital o la renta mínima. واحد الترخيطه اللي خرجت لا كومونيداد مدريد فيها واحد الرمز مالي باش تعاون الناس اللي ما تمكنوش يتخلصوا للرنتا مينيما، وكذلك ما تخلصوش الانغريسو مينيمو فيتال. درت لهم هاد الترخيطه اللي غادي يكون ابتداء ديالها تقدروا تطلبوها ابتداء من 1 ديال سبتمبر. كيف تلاحظوا هنا el Ayuntamiento de Madrid presenta la tarjeta familia que comenzará a función el próximo martes, día 1 de septiembre. Esta propuesta del Gobierno Municipal de Madrid busca ayudar a las familias con necesidades, aunque como requisitos para solicitar la tarjeta familia es el que sus miembros no tengan aprobado el cobro del ingreso mínimo vital o la renta mínima. هنا تيقولوا بان لاجونتامينتو ديال مدريد قررت انها تعاون الاسر اللي عندها الحالات معوزه. كذلك من بين الشروط ديال هاد الاجوده اللي غادي تعطي خاص ما يكونش تتربح انك تابروبات لك الانغريسو مينيمو فيتال وكذلك لا رينتا مينيما، يعني ما تاخذ حتى شي وحده فيهم. لكن الا بغيتو تسولوني الا كنت مسوليسيتي الانغريسو مينيمو فيتال او رينتا مينيما واش نقدر نطلب هاد الترخيطه فاميليا، تنقول لكم من حدكم من باقي ما تابروباش لكم لوس كاسوس ديال الانغريسو مينيمو فيتال ولا رينتا دي مينيما، بامكانك اطلبها من عند لاجونتامينتو عن طريق لا تراباخادورا سوسيال اللي تتكون عندك في السونه ديالك. La tarjeta familia de Madrid es un pequeño carnet que sirve como tarjeta de crédito para el pago de compras esenciales. Esto es un supermercados y tiendas de alimentos de primera necesidad. هاد الترخيطه تتكون بحال الترخيطه ديال البنكو ديال الكريديتو، تعمروا لك واحد السومه فيها واحد القدر من المال، وانت تقدر تمشي للسوبر ماركت يعني بحال ديا ميركادونا او المارشي مهم او تينداس اليمنتارياس، مهم الحوايج نيسيساريين باش تكون خاصك تاكل. Esta iniciativa del Ayuntamiento de Madrid, la tarjeta familia tendrá un recarga de entre 125 y 630 euros según sea la unidad familiar. Esto es, las familias con hijos a cargo tendrán más dinero en la nueva tarjeta familiar de Madrid. تيقولوا لنا بان هاد الترخيطه غادي يكون فيها واحد القدر المالي اللي تيتراوح ما بين 125 الى 630 اورو على حسب وحدات العائلات، يعني على حساب شحال العائله وشحال عندها ديال الاولاد. كذلك تيقولوا لنا بان العائلات اللي ديجا تيتخلصوا في ايخوس كارغو غادي يكونوا تيتخلصوا اكثر من هاد العائلات اللي عندهم الوليدات. وهنايا تنقول لكم الشروط اللي خاصها توفر فيكم باش تقدر تطلب هاد الترخيطه. requisitos para pedir la tarjeta familia en Madrid es: esta tarjeta familia del Ayuntamiento de Madrid cuenta con unos requisitos especiales que debe cumplir todo aquel que quiera solicitarla. El primero es que debe acudir a los servicios sociales municipales. قال لك من بين الشروط اللي خاصك تكون عندك باش تطلب هاد الترخيطه ديال لاجونتامينتو، اللي هو ان اول حاجه خصك تكون تمشي عند سيرفيسيوس سوسياليس، تكون عندك واحد طلبه خضراء سوسيال، ولا ما عندك شي عمرك ما مشيتي تمشي لعندهم على حساب سيرفيسيوس سوسياليس اللي تابعين الحومه ديالك او الحي ديالك، وتماك تاسيغنيو لك واحد طلبه خضراء سوسيال اللي هي اللي solicite لك هاد الترخيطه. Solicitar la tarjeta familia de Madrid no es compatible con el cobro del ingreso mínimo vital ni con la renta mínima. كيف سبق لي وقلت لكم بان هاد الترخيطه فاميليار
ماشي ديال فاميليا نوميروسا. هاد الترخيطه سبيسيال خرجوها بالنسبه للناس اللي ما تتكونش تتخلص لا انغريسو مينيمو فيتال ولا الرينتا مينيما دي سينسيون. aunque esto solo afecta a los casos en los que se aprobó la solicitud. يعني واخا هادشي كامل تيقولوا لك بان غادي تضر غير الناس، هي ماشي غادي تضر ولكن بمعنى اصح ان الناس اللي عندهم ديجا بروبيا ليهم الانغريسو مينيمو فيتال او الرينتا مينيما ما غاديش يقدروا يتخلصوا لها. لكن سبق لي وقلت لكم الا كنتوا عاد يعني سوليسيتيتو الانغريسو مينيما انغريسو مينيمو فيتال او رينتا مينيما وباقي ما جاوبوكمش، يعني باقيين في الدراسه ديال الدوسي ديالكم، بامكانكم تسوليسيتيوها. Por eso el Ayuntamiento de Madrid recalca que en el caso de que aún no exista notificación ni el beneficiario haya empezado a cobrar la ayuda económica, las familias en situaciones de pobreza podrá pedir esta nueva tarjeta. يعني قالوا لكم الأيونتامينتو خدات بهاد عين الاعتبار أن إلا ما كنتوش بروباو لكم هاد جوج الأجودات اللي سبق لي وقلت لكم الرنتا مينيما وكذلك الانغريسو مينيموم فيتال، بإمكان الناس اللي ما عندهاش شي المدخول أنها تطلب هاد الترخيطة. كاين اوترو ريكيسيتو يعني اوترو شرط آخر اللي هو يا خاصك تكون امباترونادو في مدريد، يعني في جميع comunidad Madrid. Muchos de los demandantes de estas ayudas económicas son personas que están en paro. الأغلبية ديال هاد اللي غادي يديروا هاد المساعدة خاصك تكون من بينها تكون مقيد في demandantes de empleo، يعني تكون ديجا مقيد في البارو وتتسي لا demanda de empleo cada 3 meses، يعني كل 3 شهور. O en búsqueda activa de empleo, si es tu caso, aquí te dejamos algunas ofertas de empleo públicos y privado para trabajar en Madrid que pueden interesar. قال لك إلا كنتي تتقلب على الخدمة أنا فين تتشوف هاد trabajar en Madrid إمكانك أنك تدخل ليه وتقدر تقلب على خدمة. Ayuda económica para quien no consigue cobrar el ingreso mínimo vital. Los responsables de servicios sociales del Ayuntamiento de Madrid con la tarjeta familia buscan que las familias en situación de pobreza cuenten con un extra que les permita conseguir cubrir las necesidades básicas. قالوا لنا بأن los servicios sociales ديال الأيونتامينتو أنهم اللي تيبحثوا من هاد يعني الهدف من هاد الترخيطه فاميليا ان الناس اللي ما تيتخلصوا حتى شي اجوده وعندهم في حاله معوزه خاصهم تكون عندهم الترخيطه على الاقل باش يكون عندهم يشريو الاكل، الحوايج لاس نيسيداديس باسيكاس، يعني الحوايج اللي محتاج ليها باسيكا، الخضره، الدجاج، الحوت، كي تنقولوا اليمنتوس الغذائيه. La llegada de la pandemia sanitaria del coronavirus en España hizo mucho daño a determinados sectores económicos, pero también a unidades familiares que se quedaron sin ingreso. قالك بأن هذه البانديميا أفكتات يعني الضرر ديالها ديال بزاف ديال الناس، خلاتهم بلا خدمة بلا أكل، يعني كي تنقولوا الجوع. هنا يا خوتي تنتمنى نكون شرحت لكم مزيان، انا سبقت لكم هذه المعلومه باش ان شاء الله تكونوا موجودين. والواحد ديال سبتمبر اللي هو اليوم الثلاثاء باذن الله القادم تقدروا تمشوا عند ترافادورا سوسياليز ديالكم ويطلبوها لكم. اكيد خاصكم تشبروا السيتا معها قبل. شكرا. وإلا كنتوا اول مره تنعاود نقولها تشوفوا القناه ديالي وعجبكم المحتوى ديالها ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك وبارتاجيو مع الخوت والأصدقاء والعائلة باش يعم الفائدة. مع السلامة وإلى فيديو قادم بإذن الله.